اليوم فما فنانين اليوم، خاطر نتصوروا لطفي بوشناق كقيمه وكتبارك الله الثقه، هي الثقة اللي تخليك ما عندكش قلق انك تنجم تتصل بفنان حتى جديد، طالع جديد، كان في تونس او خارج، مش تطلب انه تعمل معاه ديو. اذا كان الموضوع يتطلب الشخص هذاك ونحس باش نضيف له وهو باش يجي يشارك معايا باش يضيف لي، بدون تردد. بدون تردد. بدون تردد، ما نفرضش عليه، نقترح عليه. ماني انا اقترحت على سمرة. فرح وقال لي مرحبا بيك. فما rappeur اخر هكا ناوي تقترح عليه، ناوي تعاود؟ كي يبدا فما تجربه. ما شاء الله، انت المواضيع عندك ياسر في القجورات. ما فما حتى مشكل، تبدا فما تجربه تستحق وانا هاني يدي مفتوحة زاد. ابدا بي انا سي لطفي، انا غنيت لك قبيلة العيني ما تشوفكش، ما حسيتش فيها هكا نبرة فنانة. خلينا ناكل قد ما خبز معاك كمان. انا خلينا ناكل قد ما خبز معاك. مرحبا بيك، تشرف بيك. ربي يفضلك سي لطفي.